اكبر قالب هو كتحسب الايام اللي كيوهموك بهذوك ال youtubers. شوف، دير 90 يوم من ال nofap تولي جديد، وحسبها حسبها نهار بنهار. لا، اكبر تقوليبه هي هذه. علاش غنبدل لكم الفكرة الاخوان؟ ما يبقاوش يكذبوا عليكم صافي باش يطلعوا ال views. صحابو كينصحك، اش يقول لك؟ حسب. علاش يقول لك حسب؟ باش تولي تحسب، كتبقى تحسبها لمدة 1000، كتكون مزير في حياتك، كتبقى مركز على ديك العادة السرية الاصليه. والو ولا والو، راه عندك اهداف، خاص تبقى تولي تحقق اهداف، ماشي تبقى اليوم نهار 50، غدا نهار 51، غدا كتغلط. كدير العادة السريه، اش كيوقع لك؟ كترجع لل zéro مع راسك وكتكتئب. وشنو كدير؟ كترجع تتفرج في ال youtuber باش تعاود تموتيفا، حيت هو داير لك الصناره، كيبقى يقول لك حسب ليام باش تبقى تحسب ليام طيح، تجي تفرج فيه باش تطلع ليه views، تبقى تحسب ليام طيح. اسمع، هذا الفيديو نقصح معاك الهضرة وخاصك تسمع. انا ما جيتش باش نقول لك دير لي abonner، دير امك ديك abonner. غير اسمع، اسمع مزيان، حيت هاد الهضرة نقول لك ال youtubers ولا التخربيق ما نقولش نقولها لكم، حيت انا فخر الدين واحد الانسان صريح، يعني strict، نقول لك شي حاجة اللي بصح. بقاش نقول لك تحسب 90 يوم غتولي. واش كاين شي شنو العلم فيه شي حوايج باقي ماشي. ما نقولش كان سير جيب لي دراسة علميه، حتى كاين دراسات علمية ما غيديروهمش لك هما. الا قال لك اسيدي بورنو ولا التخربيق راه فيه سميتو خايب الصحه، شكون غير يتخلصهم؟ شكون غيتفرج فيهم؟ مع ان راه هما مخلصين فلوس باش العلم ما يقولش هادشي. خاص تفهم العمق اصاحبي. ومشى نقول لك نقابة وتدير عليك نقابه. واش انت قالوا لك سير تفرج فيه؟ غتقول لا. واش انت مفروض عليك تدخل ال social media كل صباح؟ لا. واسمع مزيان الحلول الاملية في هذا الفيديو اللي غنقولوا، حيت قلنا لكم ندير لكم الجزء الثاني. اولا، لا كنتي كتفرج في دوك المواقع، ما غتجيش واحد النهار وغتحيدو. اسمع مزيان، ماشي غتحيد الموقع، غتحيد الهاتف. راه هادشي ما باغيش تفهمو. ها انت حيدتي الموقع واليوم غتسيبريمي الانستغرام وباقي عندك تليفون، تبقى تدور تدور في يوتيوب، ياك ما ديك الساطا، ياك ما ديك خونا لاح شي story، تدخل الانستغرام وعاودتي من ال zéro الحمار. هادشي اسمع وطبق، اسمع طبق باش تولي واعر على حسابي. ماشي انا نبدا نقول لك نبيع لك cours، ما نبيع لك cours والو. كندير ال coaching الشخصي للناس، ولكن ال coaching الشخصي دابا انا غنعطي لك فابور. اسمع، ما تجي تخلصني من نخلصك. عندك coaching الشخصي يعني بحال كنتبع معاك واحد الحالة يعني على مرئيه. انا بغيت نعطيك شحال وسير دير بها وسير فعلك. اولا، غتشد الهاتف ديالك، غتمحي الانستغرام، غتمحي الفيسبوك، غتبقى تخدم بيوتيوب. ويوتيوب خدم بحال بدلو بالفيديو الطويله، وماشي تسمع يوتيوب تشد تفرج ليا في الياس المالكي، les reels كذا. ويرفه على راسك مرة مرة تضحك، ولكن تفرج في حاجة غتنفعك. ماشي انت في الباك، سير سيري تفرج في قنوات ديال ال physique، SVT، كنتي سير تفرج لي في اونتيغون لعيبات وفهم الفكرة راسك. انت باقي بعلوك، زعما بحال انا ماشي بعلوك، انا عندي 20 عام، باقي زعما صغير، 16 عام، 15، باقي فريخ. ديك الطاقة اللي عاطيك الله حاول استعملها 100% في ال sport، حيت ال sport غتنفعك ملي غتكبر. ماشي انت ماشي غتكبر ملي تريني، ماشي غدا تولي عندك 40 عام تقول اي ظهري ميمتي انا ري ظهري عباد الله. لا لا، تولي واعر، تولي في شكال تقول واو. علاش؟ حيت خدمت في صغري، ماشي في صغري تعاطيها. ومشي العادة السريه، خاص شوف هاد العادة السرية بغيتي تحيدها منك، ما تبقاش تعتبر شي حاجة كبيرة وخاصني نحيد العادة السريه. راه جدودنا كانوا كيديروا العادة السريه. انا ماشي قلت لك زوينة خايبه، ولكن خاصك تاخذ العادة ناري ناري عندك نديرها، اش تبقى خايف منك ديرها؟ صافي تقول انا حيدتها، طز، انا حيدت العادة السريه. شنو هي؟ ديرها زبله، السيلو حيدناه، السيلو حيدناه. دابا نشوف الاهداف شنو خاص نقرا، خاص ندير الوالديه، خاص تكون مرضي، خاص نصلي، خاص اليوم غنتريني، اليوم خاص تكون والفراغ اعدى حاجه. attention à mes oreilles، ما تكونش عندك وقت الفراغ. دير ابسط الحوايج. شوف عوض انت ما غاديش دير ديك العادة اللي محرم الله ولا مكره، سير دير la marche. ماشي تجي نقولك جري وانت قلبك يبدا يضرب ولا دير ال HIIT، لا، سير دير la marche، سير تخرج بلا تليفون ولا خرج، بقى تشوف الليل، وبالخصوص في الليل. وفي الليل ماشي مع الجوج، خرج في الليل مع ديك الثمانية اللعيبات وشي بلاصة شوية زوينه، حيت في الليل خاصك تنعس. غتشوف واو، وبقى تامل وسكت، ما تدويش، بقى داير مع راسك. اسكت وسمع لك الصوت الداخلي ديالك يقول فخر الدين راك واعر، وبدا تقول راك واعر. عرفتي باش تحس الحلاوة ديال الحلاوة ديال الحلاوه، إيه الحلاوة كي داير، فهمتي؟ en plus خاصك تعود ديك العاده، حيت العادة دخل la salle وماشي دخل ليا la salle حيت باغي تريني الحديد، ما غنتريني اسيدي ال musculation. لا، musculation زوينة ترفع التستوستيرون، ولكن تدخل شي رياضة اللي مرتاح فيها. كيعجبك التنس، تريني التنس. كيعجبك ال basket، تريني ال basket. كتعجبك la natation، دخل la natation. كيعجبك الخيل، دخل الخيل. الفروسيه، دخل الفروسيه. ما تبعش بنادم، خاص تكون حر طليق ديال راسك. انا كتعجبني ال basket، بنادم صحابي كيديروا كره، يعني انا خاص ندير كره. حمار، حتى هنا متحكمين فيك البشر في الحياة ديالك. راه الفيلم ديال الحياة انت هو البطل فيه، انت في القبر ديالك كتخشى راسك، ما محتاج تسمع لشي واحد. هذا الفيديو غيبقى تاريخي في يوتيوب الدراري، وجيني شي فيديوهات شوف الاخر شي معلومة جايني، وانت ندير بحال نيكولا تسلا، الانسان اللي سبق الزمان ديالو، اللي ديك الطاقة كانت ملي كتجي شنو كيدير؟ كيخرج يدير la marche في الليل، كيطيح عليه الالهام والافكار الجهنميه، كيشد ورقة وستيلو كيبدا يقيد، كيخترع الحاجة بقوة ديك الطاقة والقوه، كيخترع الحاجة في راسو قبل ما تجي لارض الواقع. في البعد الثاني كيخترع ديك الحاجه. غنخترع واحد الاله اللي كتتحكم من بعيد، خطاطه في السماء وكتحط كما هي في الراس. هادشي اللي بغيتي توصل ليه غنمشي غنقول لك باش تعرفها. غنمشي لا صحاب الناس كلها تيسلا حيت ما كانش كيفسد وصل هادشي. non، اولا حيت ما كانش كيفسد من بين الحوايج، ولكن كان تيدير la marche، كان عنده واحد الروتين هربان، كان تيقرا كيبحث، فهمتي؟ باش نقول لكم الدراري، سيروا الفيديو الثالث سلسلة دابا دبروا على اليوتيوبر.